ماشي مدومة عايش القرمومة عايش اوفردوز هاني دي مع الفلوس حياته كلها دوز والعيشة ما مفهومة. مرحبا بمريم التوزاني. مرحبا هي اللي كتشوفوا في لافيش ديال فيلم غازي، هي اللي كتشوفوها. اخبارك؟ صافا كلشي بخير؟ انا ديما بخير ملي كنجي عندك ماما. الله يحفظك اخويا. اخر مره كنت جيتي لا بالعكس، لا بس كانت مزيانه، لو شو كان مزيان، هضرنا على بزاف حوايج مهمين. انت ديال الحاجات الزوينه، وانا كنهضروا على حوايج مهمين واقعيين. انت واحد الانسان اللي نقدروا نهضروا معاه على كل شيء. انا كنرتاح معاك، نقدر نهضر معاك على كل شيء، نقدر نقول لك اي حاجه، انت راك عارف. كيف ما بغيتي. مرحبا اخويا. الدنيا عانيه. مرحبا. صافي مريم، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ صحه لاباس؟ واش هذه اول راديو ديالك؟ اول راديو ديالي؟ واش هذه اول راديو ديالك هذه؟ اول راديو اول راديو ياك ما كنعقلش. اول راديو ياك؟ اول راديو من بعد اول راديو ديالك انت من بعد خروج الفيلم؟ انا اول راديو مع مريم 100%. انت اول اكسكلوزيفيتي ديال ايتخاد. با سي سا اكزاكتو فوالا لو كوبل. ولكن راك لاحظتي انه ما قلتش نبيل امراته. من قبل كنقول نبيل مريم التوزاني. مزيان. حيت علاش؟ حيت كاين ناس اللي قالوا لك انت امراتك وزيتها القدام، وانت اللي هذا وقلتي لها ودرتي لها، وحيت مراته دار لها دار في لافيش، ومراته شو مراته ومن بعد مراته كتمثل مزيان ما كاين مشكل. قالوا كثر من هذاك الشيء يا ماما. قالوا ومراته وكيفاش مراته دارها في مشاهد ساخنه مع واحد ممثل واحد اخر. اولي هذا نبيل عيوش هذا اولي واش عيب الله؟ واش مصور مراته مع ممثل واحد اخر وهو كيستشهد في الكاميرا؟ عجبني هذه القضيه ديال ساخنه ساخنه كنضحكوا انا ومريم. ما هذا التمثيل عندك الحق تخرج انت ديال الاخراج لاي واحد، لمراتك لولدك لبنتك لعائلتك لخوك اللي كان ماشي حيت مراتك غادي تبدل شي حاجه انت في السيناريو ولا في قصه الفيلم ولا في داك الشيء اللي باغي دير. هادشي اللي كاين. كل ما كانت مراتك كل غتصور نفس المشاهد ياك اللي صورتي مع مريم، هادشي اللي كاين، نفس المشاهد غتصور نفس الحاجه، ما غتبدل حتى شي حاجه. ابخي بون سي فري كو انا فاش شفت اللقطه فاش الفيديو جو دي بون انا ما نديرهاش. انا مراتي واحد نصور فيه انا كيقيس لي مراتي غنقول اكسيون غيبدا غنضربو اكسيون كاش كندير. نو مي مسيو ريزيتور سي فو كي مافي دوموندي دو لامبراسي. ضربتو في لابريز الاولى تقلقت ومن بعد عاوتاني داكشي علاش تصالحوا صالحنا. سي فري ضربتو تقلقت. انا مالي بصح راجل ولا ماشي راجل؟ لا واش بصح لا ماشي بصح لا ماشي نو مي سا تا ان بو نو سا تا ايوا واش غنقول لك سي سيور ملي غتكون مراتك قدامك في واخا في اون سين مع راجل اخر وواحد في لا فيكسيون واحد ان فيلم حنا انسان سنو في كيك شوز. مي عاوتاني كاين الفرق ما بين لا فيكسيون ولا رياليتي. الناس خصو يفهموا هذاك الشيء. Alors écoute-moi bien. Man, tu vas embrasser ma femme sur cette scène, ok? Alors tu l'embrasses, mais tu l'embrasses pas, ok? On y va, c'est parti. Mais comment on fait? اخويا براسك المخرج تخلصتي ولا مازال؟ اخويا شوف ما تبوسها تخلص ضربها من هنا راه شوف معقول نهضر معاك. Le plus gêné dans tout ça كان هو يونس. يونس بواب اخويا. لو فيلم سابيل غازيا. شنو هي غازيا؟ غازيا هي ملي كتجي ودي كل شيء من شي واحد، كل شيء اللي ماشي ديالك بطبيعه الحال. على ليبوك دي غير سيتي لي غازيا في الكنز في الفلوس في الغزوات كانوا كيديو كل شيء. aujourd'hui il peut y avoir un sens واحد المعنى plus symbolique واخا اللي هو ايوا لي ليبرتي الحريه الشخصيات ولا فهمتي لا دينيتي الكرامه ولا بزاف ديال الحويجات اللي يقدروا يتخازيو. واخا حيت الفيلم هضرتي على بزاف د المواضيع في الفيلم نبيل، بزاف د المواضيع هضرتي في الفيلم. من قوه ما كاين بزاف ما بقيتش عاقل عليهم. مي بزاف د المواضيع بزاف. هضرتي على اليهود، هضرتي على اليهود اللي عايشين في المغرب، هضرتي على المعلمين، هضرتي على المناطق النائيه، هضرتي على كيفاش التحرش بالمراه. الصدفه الزوينه اللي وقعت وانه هضرتي انت الفيلم هضرتي على التحرش. خرج قانون جديد في خبارك
قانون في خبرك il y a une nouvelle loi Oui, c'est très très bien Bien sûr. donc تمنع على التطبيق l'application de la loi sera à la hauteur de la loi C'est une excellente chose. Ouais, c'est très, très المغرب اللي bien. كيزيد لقدام بحال Ouais. هكاك c'est une excellente chose. Ouais. هضرتي على l'adolescence هضرتي على بزاف د المواضيع هضرتي عليهم بزاف شوف مومو Ouais. حنا ملي كنشوفوا شي فيلم ديما كنحطيو بزاف ديال لا ريسبونسابيلتي مسؤول على لي زيبول كتاش المخرج واخا وبغينا نشوفوا دي سوجي شي مواضيع في الافلام بعد ما اللي ما كاينش الا مثلا بغيت نهضر على اليهود ديال المغرب ولا لي زوموسيكسويل ولا غادي ندير فيلم عليهم هما بالضبط لا جي في ان فيلم على دي بيرسوناج بطل واخا داكور وكل واحد من لي بيرسوناج عايش بان اونيفير ان موند اللي ديالو اللي فيه بيان سور دي امبليكاسيون دي ايدنتيتي كلهم انسان دونك سي peut pas dire que je parle ديال هذوك لي سوجي parce que parler d'un sujet c'est en parler en profondeur ça veut dire que je parle de personnages اللي هما عايشين في وسط هاد المواضيع المواضيع كامله واش انت دابا انت كتدافع بزاف على بزاف الحوايج انت نبيل من الناس اللي كيدافعوا بالسينما بالفن ديالك نتايا بالاخراج بالكتابه ديالك انت اللي كاتب غاديه كتبنا حنا بجوج جوجكم انا ومريم سي جينيال Chérie, on va dîner, on termine le film. C'est bon ça. C'est top, non? C'est bien, Marie, mec. Très très bien. Tu vois? Ouais. Chérie, on termine le scénario et après on dîne, ok? C'est génial, c'est top. Chérie, on s'occupe du bébé. Après, on va finir le scénario. مازال ما كاينش وليد مازال. كاين. لا باتي غنعاود لكم قصه واعره ديال ومبارك بالسعوديه لا الله يبارك. مبارك بالسعوديه هي حامله دابا حنا لا ماشي دابا. ماشي دابا راه في الدار. اخلاق سي بون تزاد عندك عندنا غوطار 6 شهور. بس كنسلموا عليها الصباح اصحابي انا حنا عندنا 3 انفيتي دابا حنا ما عارفينش فهمتيني Par contre, on a une anecdote par rapport à ça اه qui est très drôle. Il a brité تسمعها. هي معلوم À l'époque ديال غازيا هي اللي تبعت الحال شتي ياك. اه بون هي حامله في الفيلم مريم. اه دونك مشات لفرنسا elle a fait un faux ventre هذاك الشيء ديال les effets spéciaux فهمتي هذوك اللي كيديروا Game of Thrones وداك الشيء ils ont moulé un ventre sur elle. Donc بدينا le tournage elle avait donc le faux ventre pour le film et la première scène اللقطه الاولى ديال الفيلم واحد المراه ايتو كتسولها كتقول لها انت حي انت حامله ياك à l'époque ما كناش عارفين هذاك الشيء ولكن كانت هي حامله بالضبط هذه واعره القضيه هذه واو J'étais مريم. enceinte de 2 mois. ملي عرفتها. Et dès que le ventre كان عقل النهار اللي سالينا ديك لا سيكونس هذيك. dès que le ventre كانوا باغيين يلوحوه. وانا ديك لو فونتر ما قدرتش نلوحوه جو مسوي اتاشي. ودابا مازال عندي في الدار دون اون بواط. علقي في الدار c'est beau c'est beau. Alors, c'est un vase qu'on a acheté à Paris. Ça, on a ramené cette sculpture des États-Unis. Et ça, c'est un ventre. Ça, c'est mon ventre du tournage du film Raz. Ce gelé, toujours là, ici. Tu peux prendre une photo avec mon ventre. C'est bon. Et c'est incroyable. Donc, tu hamla ou tu m'as rappelé que hamla ou le film عرفتي راسك hamla. Exactement. Wow. في الفيلم كتكمي في الفيلم elle rentre en transe. خويا. Je l'ai assise au 10e étage. خويا. Sur un balcon d'un immeuble. Khoya. Si je savais qu'elle portait notre enfant, je crois que ça, j'aurais pas fait tout ça. Oui, خويا. Le film. عرفتي شنو؟ انا ما كنكميش ولكن غشتو كميت عرفتي علاش واش شحال كيكميو في الفيلم اصاحبي ما بزاف كلشي كيكمي كلشي كيكمي في خبرك هاد القضيه ديال الراكور في السينما صعيبه ديال الكارو ياك صعيبه الراكور باش ما يبانش با وي. ماشي منه بزاف ولا شويه Au début ما كنتش عارفه راسي حامله دونك. كنكمي. الكارو Justement mais après ملي عرفت راسي حامله لا جو سوبورتي بلو لودور دو لا Bah سيجاريت. كنتش كنقدر نحملو. c'est-à-dire ما كنقدرش نشمو. Et là j'étais obligée de fumer. Non seulement ça ملي كنا كنكتبوا لو سيناريو مع نبيل لو بيرسوناج ديال سليمه ديما كنت كنقولوا هاد لا فام كتعرف راسها حامله elle fume زعما qu'est-ce que ça veut dire كيقول لي c'est pas grave ولا تزولوا. Je me suis retrouvée dans la même situation qu'elle parce que عرفت راسي حامله et là j'étais obligée justement pour le raccord et parce qu'on avait écrit ça de fumer. واو Et quand est-ce qu'on a appris que كانتيا حمله حامله ديال الصح ديال بصح؟ لا في ديال اللقطه في الحمام وما نعاودوش هذه اللقطه. لا في ديال هذه اللقطه مع واحد السيده اللي هي شغلها هو كتحيد Les avortements. دونك انا مشيت قلت لها في ودنا حامله قلت لها عرفت قريت سيناريو لا لا سيناريو لا وهي دارت T'es paralysée مابقاتش كتقدر. يا ربي السلامة عزيز يا ربي سي ريسكي هاد القضية هادي يا ربي السلامة خويا يا ربي السلامة. الفيلم غاديا فيه l'histoire de plusieurs personnages اللي كيتلاقاو
لو بيرسوناج الاول انا نقول لك البيرسوناج وانت اشرح لي شنو هو البيرسوناج شويه. البيرسوناج الاول هو الاستاذ ياك، الاستاذ اللي يخدم في واحد البلاصه بعيده اللي كيقري الدراري بواحد الطريقه والناس ديال وزاره التربيه ما قبلوش ديك الطريقه دوك غادي يمشي ياك. هذا هو الاول القصه ديالو الاول. هي القصه الاولى ولكن غير هذه القصه في البدايه ديال الثمانينات واحد المده اخرى في القصه ديال الفيلم واخا، والاخرين كلهم في الدار البيضاء ديال اليوم ديال 2015. واخا هادو كاين ومن بعد غنفهموا في الفيلم غتفرجوا في الفيلم غتفهموا شنو هو العلاقه ما بيناتهم بجوج. كاين القصه ديال الولد اللي من عائله بسيطه ساكن في حي شعبي باغي يغني. الحلم ديالو هو ليدول ديالو هو فريدي ميركوري ياك. وباغي يولي بحالو وباغي حتى هو يولي نجم بحالو كيغني بحالو. انت عزيز عليك شكون عزيز عليك فيكم فريدي ميركوري بس كنتو اللي كاتبين بجوج سي فري. هاك نتبرعكم شويه الصباح. العزيز عليك يا مريم؟ العزيز عليك؟ العزيز عليا اغنيه العزيز عليك ديال كوين. I want to break free. Oui, we are the champions, c'est vrai. بغيتي نغني عليك I wanna break free. I wanna break free. سي بون. يا اختي ما عندكش في لا بلاي ليست؟ لا اخويا عندي كلهم. عندي بوهيمين، عندي وي ويل روك يو، رابسودي واو، عندي وي ويل روك يو، rock you. اللي كاينه living on my own. I can hear music. هذا الولد هذا الشاب هذا كيحلم يولي بحال فريدي ميركوري. دونك غيدير واحد لو جروب غادي يغني وغادي يتقاتلوا هو خدام وبزاف د الحوايج واللباس ديالو الناس كيعروا على اللباس ديالو في الزنقه ديالو بزاف مسائل. هذا هو البيرسوناج الثاني ياك. والو البيرسوناج الثالث انتي في الفيلم سليمه سميت اختي. انت في الفيلم دوك عندك مشكل مع انا مشكل مع راجلك، عندك مشكل مع راجلك، شي مشاكل شي مشكل ما كتفهموش، انت كتقلبي على راسك، انت حامله وما مخبروش من المشاكل بزاف. عندك واحد الطريقه باش ديستريسي اللي هي لاحظت انه الطريقه اللي درتي في الفيلم هي سي لا زومبا د ليبوك. سي سا نبيل، سي لا زومبا د ليبوك. سي واحد لا زومبا شحال هذه ديال ايامات فهمتي قديمه، زومبا قديم ديال المغرب فهمتي ديال ديك c'est ça voilà. Troisième personnage. Troisième personnage. Parce que là j'ai remarqué c'est la zomba de l'époque. Maintenant c'est plus c'est oui, c'est super. 1 2 3 go. À l'époque ما كاين لا 1 2 3 و 4 3 هما ديجا بادين فهمتيني، ديجا 4 طاحوا 3 مساخفين الوينه نايضه وبصله مشتا فهمتيني. كلشي كاين القطران ريحه القطران وانت عاد كتجي انت كتدخل معاهم تما في الترانس. البيرسوناج الرابع هو اليهودي اللي ساكن في المغرب في الدار البيضاء واللي غادي يوقعوا عليه مغربي هو مغربي غادي يوقعوا عليه مشاكل. زعما غادي يوقعوا عليه مشاكل في العلاقات ديالو حيت غادي يحكموا عليه حيت على قبل الديانه ديالو هو. غادي تعاود شويه القصه ديال اليهود اللي ما بقاوش بزاف في المغرب، بقاوش عايشين بزاف. هو غادي يوقعوا عليه شي مشاكل. هذا الكاتريم بيرسوناج. السانكيام فين هو؟ ايناس دنيا بن ايناس. اوكي ايناس شكون هي ايناس؟ هي لادوليسونت لادوليسونت اللي عندها المشاكل اللي هذا كتمشي ليوتي امها وكلمه مع امها ما كديش عليها وهي لي سول و ميم طون بغات تقرب على المغرب الحقيقي مع هذيك البنت صاحبتها، ولكن ما كدويش اللغه، عندها نيكار. هاد لي جون بزاف في المغرب اللي كيمشيو لي ميسيون ايترونجير عايشوا هذا المشكل. هذا انا واحد صاحبي انا عنده هذا المشكل وقال لي واحد النهار ديك النهار قال لي على انه ندم وزعما كيعاتب على والديه انهم ما علموش العربيه فاش كان صغير. هو مغربي كبر هنايا ياك وقرا في ديكارت، ودابا فاش كبر عنده دابا خدمه ديالو خاصو يقرا العربيه، خاصو كاين اوراق كاين دي دوكيومون بالعربيه وما كيعرف يدير حتى شي حاجه. كيعاتب على والديه على انهم ما علموش الدارجه. كيقول دابا انا كانوا بحال هنايا مهم. عيط علاش؟ حيت فوق ما كيبغي يقرا شي حاجه بالعربيه اش كيدير؟ كيعيط ليا انا ما مساليش، انا ما عنديش، انا ماشي مترجم.
مي انت وقع لك انت هذه القضيه انت عشتها انا ما وقع ليش هذه القضيه بالضبط، لقاش انا تزت في فرنسا باريس، وما عمري مشيت ما عمري قريت هنا، ما عمري مشيت ليوتي ولا مشيت لي زيتودي ولي في فرنسا. ولكن اللي صحيح هو الوالدين ما كانوش يهضروا معايا بالعربيه وتعلمت بوحدي. داكشي علاش الدارجه ديالي اليوم شويه مزاكله لو كنت كتهضر مزيان حيت بغيتي تعلمت الدارجه بغيت عرفتي مهم بزاف. وداكشي اللي قلت لبنتي ريم ملي كبرات واخا مشات ليوتي قلت لها بنتي العربيه وهي كل شيء، لقاش ملي غتمشي في العالم غتسافر غتقرا ديال اللي بغيتي كل شيء غادي يسولك غادي يقول لك منين جايه انت، غتقول من المغرب. ايوا دوي معنا بالعربيه الهويه ديالك الهويه ديالك دونك وتعلمت وتبارك الله عليها كدوي مزيان اخو الله يكمل كتعلمني مزيان. بو اش نهضر معاك اجي درس في لغه ما اسم هذا بالدارجه؟ هذا سميتو تليفون. برافو عليك سي بيان. ولا بورطابل. هذا بورطابل كان باش نبداو هذا بلاتي صبر. ما اسم هذا بالعربيه بالدارجه؟ فار لا سوغي فار. ما اسم هذا؟ هذا كبن. لا دي فسحه اسمح لي. كاس ولكن بلاتي كاس فيه واحد شويه اتاي في القاع شويه بحال هكذا. شنو كيتسمى في الدارجه؟ كيتسمى نص. لا دكه ولا تلصيقه. هذه ما عرفتهاش. دكه ولا تلصيقه على حسب اين مدينه. دكه ولا تلصيقه لكن غير شويه الاخر. وما هو مفهوم التلصيقه او مفهوم الدكه؟ هو الشرب السائل بدون تغيير حجمه. boire le liquide sans changer son volume. Démonstration. أو ما يسمى بتبليل الشفتين. كتفزك شوارب كتجي كتغط اوتوغلاس. لا اوتوغلاس. وانت مامو درتي لا ميسيون ولا انا المدرسه ديال المخزن؟ انا درت لا ديميسيون. هي اللي درت انا. لا ما درتش انا مدرسه عاديه. قريت في الابتدائيه قريت في ودغيري في الدار البيضاء سي بريفي مي عادي مي سيستيم نورمال. ابخي كوليج غاندي عادي ومن بعد درت ليسي مولاي عبد الله وليسي الواح. باسكو tu parles très bien لا فرونسي لا ما عندي ما نسال. باسكو حيت ما كنتش كنهضر فرونسي انا. كان واحد صاحبي ساكن حدايا كان معايا ديك النهار انا في الشو سميتو امين الله يذكره بالخير. هذاك صاحبي كان يلاه دخل من فرنسا ياك هو ما كانش كيهضر الدارجه وانا ما كنتش كنهضر فرونسي مزيان. دونك اليبوك عندي واحد 8 سنين 9 سنين حيت اليبوك بديت نتبزنيت فهمتيني. قلت له اش نهضر معاك بيان قلت لي انت محتاجني في الدارجه وانا محتاجك في فرونسي. دونك نديروا واحد اللعيبه نهار نهضروا فرونسي ونهار نهضروا بالدارجه بجوجنا نمشيو نبزنسو ندبانيو فهمتي. سي ان بون ديل مريم سي ان بون ديل. bah oui c'est un bon deal c'est bon. هو دابا تعلم الدارجه كتعرف فيها. انا فرونسي بخير با مال بون بارفوا جي دي بروبليم في الكونديسيونيل اللي شون j'aime pas le conditionnel. Il faut que tu saches, il faut que je sache, il faut que tu sais. Même c'est ça. C'est quoi le problème que s'ils avaient mis il faut que tu sais. Tu vas comprendre qu'il faut que tu sais. Il faut que tu sais. Il faut que tu sais. هادشي اللي كاين. مريم انت درتي قريتي في لندن ياك؟ Tu as fait des études de quoi à Londres? Journalisme, très bien. دخلتي البلاد امتى؟ خويا بقيت عاقله سنه 2004 2008. 2008 اي خدمتي كوم جورناليست. فين خدمتي جورناليست؟ كنت كنكتب بور ليترونجي انترناشونال فيلم جايد كنكتب على لو سينما. تري بيان السينما المغربي انترناشونال. مثلتي ان كور ميتراج 2011 كنت نو؟ ماشي مثلت. خرجتي؟ وي. اخراج؟ Très bien. Quand il dort, ياك. Et première expérience c'est avec Nabil. Bon, نتوما بجوج حنا لا سيمين دو مريم دات جوج ديال لي كوميتراج. جوج. كونت il dort في 2011 وآيا في 2015. تري بيان واخا خويا. وربحوا بزاف ديال الجوائز في العالم كامل. ما تقولهاش على قاشيه جو فوا سا سفوا سا سفوا بصح سا سفوا سي الناس اللي كيكونوا دايرين بزاف د الحوايج ما كيقولوهمش. تكوني كديرش بزاف ديال الحوايج. Non mais c'est des gens qui ont réussi qui ont fait des choses mais qui ne disent pas. ما نقول. Bon, on est en pleine semaine, c'est la semaine de la Saint-Valentin, OK? عيد الحب. عاودوا لينا بجوج القصه كيفاش تلاقيتوا بشويه تفاصيل واخا. تفضلي شويه تفضلي.
مشيت جو devais écrire واحد l'article على la filmographie ديال نبيل عيوش وتلقيت نبيل عيوش c'est difficile la musique romantique donc مشيت pour l'interviewer et voilà mais quand je l'ai interviewé شي حاجه وقعت فيا داخل لي كيسيون شنو ما كانوا لي كيسيون واش كنتي انت ويا الراس في الراس كنا انا وياه راس في الراس وشحال هو كيهضر دي زور جو بونس وانا كنتصنت وداك الشيء كامل اللي سجلت عمري ما مسحته باقي دابا عندي في الدار مسجل واو انت واش في هذه الانترفيو هذه تلاقيتي معها اول مره واش كان عندك نفس الاحساس؟ انا صراحه ملي شفتها اول مره شفتها لقى شي حاجه لداخل ديالي صحيح نقدرش نقول شنو ولكن كنبغي نشوفها عاوتاني وما نقدرش نقولها باسكو هي صحفيه كتجي عندي ونقولها واش نقدروا نتلاقاو عاوتاني ما يمكنش شويه غريبه واش انت نبيل فاش تلاقيتي مع اول مره في استجواب طولتي الاجوبه غير باش تبقى تشوفها بصح ما دي Alors le sujet, alors c'est un sujet qui est très important, qui me tient à cœur depuis très longtemps. Je souhaite t'en parler d'ailleurs. Merci beaucoup d'avoir posé la question. Merci beaucoup. Mais chérie toi. Oh chauffe, oh merci, j'ai envie de t'embrasser tellement je veux te remercier de la radio. Ok, donc, alors le point pour mes films que j'ai réalisés. D'ailleurs, je vais parler de ce sujet qui se divise par 50 points. Le premier point dans lequel je peux ouvrir une parenthèse, la première parenthèse de ma vie. J'ai envie de la fermer avec toi. Alors. ماشي طولت جواد قصحت صوتي الصوت والشوفه ديالي انتونس كتجاوب زعما شي واحد اللي قلو ما عنده ما يقول فهمتي مي سا سي طون ارم دو سيدكسيون يعني سي لا فوا باسكو حنا كل واحد فينا عنده شي لعيبه ديال اللي كيخرجها انا لام دو سيدكسيون دابا ما نقدرش نقولها باسكو مابقيتش كنسيدوي حتى واحد مي نقولوا شويه ديال هادشي وشويه ديال هادشي très bien et toi انا j'ai pas d'arme de séduction qu'est-ce qui t'a séduit en elle une seule chose la première son humanité très bien voilà je l'ai bien regardé je m'attendais pas à cette réponse j'ai bien regardé j'ai bien regardé franchement Nabil et je me suis dit celle-là il y a pas un mec qui a l'humanité ça existe pas القضيه شي واحد غيشوف شي وحده اول مره يقول والله العظيم الا انسانه عظيمه نقول لك شحال ظريفه هاد السيده هادي واخا انت شنو هي لارم دو سيدكسيون انا عارفه اللي هي الطياب الماكله c'est vrai الطياب le premier rencard d'Elena Oraghi je lui ai ramené une barquette de lasagne que j'avais fait c'est génial c'est vrai preuve d'amour je refais toujours la même erreur je lui pose des questions c'est ça انت حاتم les yeux le regard c'est vrai le regard tu fais pas par le regard je fais pas du rap un truc là je fais un petit poème voilà un petit poème ah ouais c'est vrai rappeur c'est vrai donc forcément qui oscille عند البيت كيقول لها des petites rimes tes yeux mes plantis je te l'appelle ça mes dingue et quand tu chantes tu le rends fou tu le rends folle et quand tu chantes j'oublie tout tu m'envoles زينك هبلني قولوا مع براو كيجي عادي لصاحبه زينك هبلني قولوا مع براو سير صاحبي سي بون سي ريغلي انت لمياء الشعر Je suis célibataire depuis très longtemps. Ouais, c'est vrai que t'en as pas. C'est pas bon. Ça veut dire c'est bon. Ça veut dire c'est bon. علم من مريم ولا très bien. Le film شفتوا الفيلم شو بتقولوا بغيتي تعرف الناس شنو بغينا يقولوا على الفيلم كيفاش اللي شافوا الفيلم هنا حتى واحد ما شاف الفيلم دونك عندكم ما يتقال صوفي الا كنتو باسكو كاين كنعرف انا شي مغاربه كيقدروا يحكموا الحاجه قبل ما يشوفوها كاينين بزاف فوالا باسكو واش كاين شي واحد فيكم هكذا هنايا لا يتكلم واخا يشوف لا بوند انونس الاقل لا بوند انونس elle donne envie d'aller voir le film ça c'est sur la bande annonce les interviews les درتي aussi درتو بحال les acteurs des interviews معاهم داك le groupe de musique aussi j'ai vu un reportage au mois tout ça donne envie d'aller voir le film bien sûr ça c'est ouais
الا شفتوا الفيلم تعيطونا 05 30 300 300. انت نبيل ويضرب معك الناس دابا شويه. انت نبيل دزتي بواحد تو ماركي ليستوار دو سينما او ماروك باسكو عندك فيلم تمنع في المغرب اللي هو ماتش لوف، تمنع في المغرب مشى لفرنسا ومشى بزاف البلايص. واحد الناحيه صراحه ما بغيتش نهضر على لو نيجاتيف في ليستوار باسكو يا بوكو نيجاتيف. لو فيلم تمنع، ما قدرتيش دوزو، الناس ما قدروش يشوفوه هنايا، خرجوا لي غوش، الروينه، المشاكل. نتايا عشتي واحد لا بيريود من حياتك صعيبه، ما كتخرجش تخرج من دارك حتى كتخرج بحال هكذا. سالكه سير ما غنخرجش. سيتي ديفيسيل سا سي دور هاد الاوقات. سكي تي ديفيسيل ا مومو هو دات كوبي من الجمهور ديالك باسكو ديال افلام كيف قلتي مشى في العالم كامل ونجحت. زعما تبارك الله سي بيان، جو تري هورو ديال لو سوكسي ديال ماتش لوف لو موند انتي. ولكن شي حاجه اللي بقات فيا بزاف هو ما داش في المغرب، ونون سولمون ما داش في المغرب مي الجمهور كان عندهم واحد الصوره اخرى ديال الفيلم خايبه اللي هي هذوك لي غاش 4 تصوير ديال لي غاش اللي عطاو واحد اون ايماج اللي ماشي ليماج ديال الفيلم ابدا. Mais ça, tu es parmi une famille de production, de cinéma, tabarakallah. كيفاش هاد لي غوش خرجوا اخويا؟ عرفتي شوف نقول واحد القضيه، من قوه هذوك لي غوش خرجوا بهذيك الطريقه في هذاك التايمينغ اللي ما كانش خاصهم يخرجوا فيه وخرجوا فيك البلاصه هذاك. كل واحد لقيتها كتقول ياك ما درتي اكسبري، ياك ما لو جاي باسكو انت تبارك الله tu es très intelligent، ياك ما لو جاي تيرمون انتيليجون كو خرج الفيلم لي غوش اكسبري باش تنوض القربله اكثر، يعني بحال حتى الزيت العافيه فهمتي ليسونس العافيه باش تشعل اكثر باش الفيلم يتمنع. والفيلم اللي تمنع غادي يمشي لفرنسا والناس تسمى فرنسا كيتسناو ابي alors des films censurés aujourd'hui ou pas. Il y a des gens qui au Maroc comment ça se passe un petit film censuré là qu'on le soutient ici hein باش الناس تسمى كيستقلوك تمشي دوز لي زيميسيون انت والممثله وداك الشيء كامل والفيلم بعد يمشي. فهمتيني فهمتك مزيان. هذه كتسمى لا تيوري دو كومبلو. حنا هنا في المغرب واعرين شامبيون دو موند في لا تيوري دو كومبلو. دونك كنفهم دابا ميم لا كيسيون que je viens de poser c'est une théorie de complot. Exactement. Je t'ai posé la question exprès باش تجاوبني الجواب اللي غتجاوبني انت دابا فهمتي. انا نجاوبك واحد الجواب بعقل باش نعطوا هذا داك الشيء باسكو مزيان ملي سولتي هذيك السؤال. لو فيلم تمنى قبل يخرجوا هذوك لي غاش، تمنى لو لوندمان الغد ديال لو فيستيفال دو كان كان ان لاندي جو مابيل راجعين من الكان وفي الليل طاح واحد كومونيكي دو بريس ديال وزير الاتصال في هذيك الوقت اللي قال اكوز دي هذا الفيلم كي فا كونتر لي فالور مورال والعائله وهذاك الشيء ديال المغرب اون انتردي سو فيلم دو مانيير توتالمون ايليغال اللي ماشي قانونيه باسكو كاين واحد القانون في هذه البلاد ياك كاين واحد اللجنه في السي سي ام اللي هي سميتها لا كوميسيون دو كونترول دي فيزيوناج دي فيلم. انت على كمخرج ولا منتج خصك تسول واحد الفيزا باش تدوز الفيلم وهما كيشوفوا الفيلم وكيقول لك اياه ولا لا ولا اقل من 16 ولا اقل من 18 ولا فهمتي والى اخره. دونك ما داش في هذه لا كوميسيون حتى واحد ما شافو وهذاك الوزير خرج ما عرف من تفيق في الصباح وقال لا انا غنمنع هذا الفيلم. دونك عطى واحد ليماج ديال هذا الفيلم اللي هي خايبه من الاول باسكو انا كري une juridiction d'exception. Tu vois, فهمتي خرجنا من القانون. دونك الناس قالوا واو الا خرجنا من القانون بهذا الفيلم ça veut dire هذا السيد مجرم فهمتي. ça c'est très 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 grave. Ça nous a mis en danger انا ولي actrices ديالي. داكشي اللي دار هذاك السيد très grave. Ensuite اللي مزيان اللي عجبني هو في المغرب يافي ان كورون دو سوليداريتي تضامن معايا مع الممثلين مع الفيلم. الناس كلهم وقفوا وقالوا لا ما خصناش نمنعوا على الفيلم كاين قانون دونك سي امبوسيبل. حنا مع الزين اللي فيك مع نبيل عيوش مع داكشي حتى لو جودي دونك 4 جور ابري خرج هذوك لي 4 اور 4 سوايع ديال لي غوش. فاش خرجوا لي غوش هذوك الناس اللي كانوا كيقولوا لا القانون قالوا لا ما سي والله عندهم الحق بالله. الوغ انا غنجاوبك في القضيه ديال لي غوش اللي السؤال اللي تحتي هذيك لي غوش اون شين دو بوست برودكسيون à peu près dans le cas ديال زينيفيك 50 ديال الناس في 3 ديال البلد فرنسا بلجيكا والمغرب. دونك كيفاش انت تقدر تقبض كل شيء وتكون مورا كل واحد باش تاكد بلي هذوك اللي غاش ما يخرجوا 50 ديال الناس في 3 ديال البلد. 50 ما بين لي مونتور ايماج مونتور سون ميكس اللي عندهم لي غوش اللي كيوصلهم هاد لا ماتيير بروت فهمتي. هادي ثانيا وثالثا c'est quelqu'un qui connaît
la création, le processus de création, là, le cinéma, ou la peinture, ou l'écriture, ou la déchi, il comprendra que c'est la pire chose qui puisse arriver à un créateur que de voir l'arrière-cuisine d'Yellow. C'est un chanteur, par exemple, qui enregistre 10 maquettes pourries, où il s'engueule avec les techniciens, il s'insulte, les maquettes pour dire c'est ça sa chanson. C'est dépression totale. Et pareil pour un peintre qui fait des épreuves avant d'arriver à ça. C'est la pire chose qui puisse arriver à un créateur. Donc Nestlé Goulot, et il a pu faire ça exprès pour faire de la promotion. Et نزيدك شي حاجه مومو. إلا كانوا باغيين هذيك مثلا وزير ديال الاتصال ولا إلا كانوا باغيين يحيدوا هذوك لي غوش مسحهم انترنت en un jour يحيدوهم. كنقدروا يحيدوهم en un jour parce qu'on a vu des choses اللي ما بغاوش يدوزوا في انترنت يحيدوهم عندهم لي مويان امكانيات باش يحيدوهم. يحيدوهمش خلاهم يدوزوا pendant des semaines et des mois. Pourquoi بالنسبه لك؟ باش يبينوا زعما انه القرار اللي خداو راه مزيان. فوالا سا لا بوليتيك سي لاكار نتايا. دونك كنرجع على البدايه من داكشي اللي قلت لك. المغاربه الا كانوا شافوا ماتش لوف زينيفيك ديال ساعه ونص لو فيلم حقيقي ما غاديش عنده هاد لوبينيون اللي كان عنده في الفيلم. كاين في نتفليكس لو فيلم وداكشي ما كانوش باغيين هما. كاين في نتفليكس لو فيلم. كاين في نتفليكس يو اس تباع في نتفليكس يو اس في بزاف ديال 4 5 autres pays في نتفليكس اي بي بون في دوت بيي اللي سورتي اون سال. باش نفعتك الفيلم اللي تمنع باش نفعتك انه الفيلم تمنع في المغرب نفعتك bien sûr زعما سي لا نفعتك شنو البوزيتيف سكو كوتي بوزيتيف دون تو سا. Mais bien sûr c'est positif زعما في لا بروموسيون. وي في لا بروموسيون داكشي اللي ما فهموش هذوك الناس. Quand tu censures un film, tu lui fais de la publicité à Ibadallah. Tu le mets en avant, tu mets la lumière sur lui. Donc on a dit pourquoi vous censurez le film I12 la commission? Oui, la mèche, bon, je dis que ça vaut. Mais bien sûr que ça fait une promotion, bien sûr que c'est de tout temps dans tous les pays du monde. Quand tu censures une œuvre, bah tu mets la lumière dessus. C'est ça qui est stupide, la censure. Les gens, il faut qu'ils comprennent que l'ère de la censure, elle est terminée. Pas ma Internet, je m'en rends les tout circule, bien sûr. Je m'en rends les Ou les Mralba, Atfal, Aibadallah, c'est des enfants, ils sont immatures. Ils se font leur avis. L'Ibrahim Chimchi, l'Imabrahim Chimchi, tu n'es pas obligé d'aller au cinéma. Il faut arrêter avec ce paternalisme bidon là de dire on va لا ما نتفق معك انا نتفق على انه الجمهور اللي كيحكم تخرج اللي خرجتي الجمهور اللي كيحكم في الاخر هو اللي كيقول لك واش بغيت وما بغيتش هو اللي كيحكم عليك. الفيلم هذا رازيا عطيتيه للسيسام بيان سور دوك دفعتو للسيسام. وي داز ما فيزا قل من 16 دوك موان ناقص 16. ما طلبتيش الدعم؟ لا طلبت الدعم جوج مرات وما عطاونيش. ما عطاوكش؟ لا. وانت صاحبي ما عطاونيش في المشروف ما عطاونيش. وانت صاحبي زعما واش قاصح زعما لا فيلم تمنع وداك الشيء كيقولوا برونا نصوبوا فيلم واحد اخر. ما عجبهمش le film de quoi il parle parce que finalement de la commission genre le sujet ديال الفيلم c'est واش عجبهم le sujet du film ولا ما عجبهمش. voilà c'est en fonction de ça qu'ils donnent leur aide. C'est ça le problème. وانت شوف انت عندك منهج دير فيلم بوحدك ياك. وي بيان سور صافي هادشي اللي كاين صافي الحمد لله. صافي هادشي اللي كاين عندك باش دير فيلم اخويا. ديجا مريم كيفاش مخرج واش تسيف عليك ولا ما تسيفش عليك؟ واش زعما بقى راجلك tu vois chérie s'il te plaît alors là tu vas me faire un petit truc du style comme d'habitude tu te rappelles hier soir non mais ou c'était ما كنعقلش عليك كيوصل البلاطو ما كيعقلش عليك صافي سي بون سي كيقلب الكاسكيطه كيولي لو رياليزاتور ديال اللي كيقول لهم او تورن اون y va oh silence s'il vous plaît j'ai dit silence سكات عليكم allez vas-y toi. Le réalisateur, il est dur quand il faut qu'il soit dur et il est exigeant avant tout. Il est dur Quand il faut qu'il soit dur, il l'est. Quand ça sert à quelque chose. En tout cas, avec moi, il a été quand il le fallait. On a les moments اللي قصح معايا باش يوصلني شي حاجه وانا كنت عارفاها. دونك بالعكس كنت مفتوحه عندك شيء. واخا انت كنتي باغا تمثلي شحال هادي؟ انا ديما كان داخل ديالي كيعجبني داكشي كيعجبني التمثيل في لونيفرسيتي كنت كنعمل التياتر ديما كنت كنحس بلونفي ديال نقدر نعبر على شي حاجه بالتمثيل. وي مزيان مثلتي مزيان برافو عليك برافو واش مثلات مزيان ماشي جوج الفيلم مشيتي مزيان خصوصا واحد اللقطه درتي مكياج مقلوب واعر هذا
Mais c'est un effet ou c'est en live? صعيبه صعيب هو شي درت مقلوب. C'est un truc de fou. T'as une femme magnifique, elle fait le maquillage à l'envers. C'est incroyable. من نقول لك نديروا شي تجربه معك. غادي نجرب هذا الشيء لقطه نديرها بالمقلوب. شتي فيلم ديالي؟ لا ما شفتوش قالوا لي وليتي ممثل. دابا اجي ما نسالك. شكرا. ها؟ حفظك ما شتيش. شنو غتحبس لا راديو دابا ولا؟ لا بجوج ندير ما كاينش بجوج. مشكل. انا معاك ما كاين مشكل موجود. الصباح 11 لا شونس نمشي الطريق كازا انا معاك فيما كنتي. ما كاين حتى مشكل الصور. مزيان حط السي في ديالك. واخا غنجي ندوز كاستينغ انا. مزيان. وي بغيت دوزي كاستينغ دابا. ها؟ بغيت دوزي كاستينغ. دوزي يلا كاستينغ يلاه قول لي. يلا روبرت دونيرو في تاكسي درايفر يو فاك ماي وايف. لا في سميتو ريجينج بول. عرفتي هادي؟ هذا كاستينغ هكذا كيدوز كاستينغ كيقول لي شي حاجه ديال يلا سير ليبريتي. انا ندير لك واحد اللعيبه صافي. ولا عجباتك وقول لي اش عجباتك وكاين الصراحه صور قول لي صراحه شد لي غاش مصور صور مصور كلشي يكون عندك من بعد ما كاينش مشكل. Nabil Ayouch. C'est le parrain qui te parle. Ton film, McLeod, a été censuré. On a essayé de faire une proposition, mais ça a été refusé. Parce que le parrain du film, c'est fini. Maintenant, c'est la merde. J'ai même pas de quoi manger. Fabrizio est mort. Gabriel est mort. Tout le monde est mort. Je suis resté tout seul. Même le chat, il est parti. T'as remarqué que j'ai pas de chat. Mais t'inquiète pas. Avec Radia, t'as retrouvé le public. C'est plus important. On fera une proposition. Bravo Alex Arti, si je devais te faire tourner, je te ferais tourner dans un rôle très sérieux, limite tragique. Parce que Ken Hass, Fainik, une tragédie au fond, quelque chose de tragique. Moi, derrière l'homme qui rigole du matin au soir, je sens quelque chose d'une blessure profonde. C'est vrai. Écoute, c'est vrai, t'as raison, il y a quelque chose de tragique en ce moment que je suis en train de vivre. البارح وصفتوا لي رضا الورقه حمراء ديالها قالوا لي من بعد يومين الا ما خلصتيش نقطعوا الضوء et c'est tragique et je me suis senti très mal. Ah donc c'est ça alors. Donc c'est ça exactement. Mais tu sais quand j'ai fait débuter Jamel Debbouze, les players bio du désert, et le mec il avait 14 ans, je le voyais sur scène fait des matchs d'impro qui تسمع كان شي التراب كان شي c'est très marrant parce que tout de suite, je me suis dit, j'ai eu envie de me dire Jamel fait un rôle dramatique. Et je trouve que Jamel, c'est un grand acteur et que jusqu'à présent, il n'a pas été assez utilisé le cinéma dans des vrais rôles de cinéma. C'est vrai. Alors moi, j'ai une idée. Toi, par exemple. Moi, j'ai une idée. J'en ai parlé مع سبيتو الاشوار ديك النهار قلتها لي حيت قلتها ديك النهار كنت معروض انا عندي في الشو في الفيلم باش كنجاو عندي واحد الفكره ديال واحد الفيلم باغي نديرها. ديرتي لوتو بروموسيون ولا شنو؟ لا ماشي بيان سور باوي معلوم باش شنو كزر ومع الشبلب شنو وحنا كنديرو بروموسيون نهار كامل وحنا ما خويا نديرو بروموسيون اي سي بون برودوي لا فيغيتي سي ان تري بون فيلم خصك تشوفي ولا انت كديري زانترفيو مع هذاك حنا ما ديريش معنا زانترفيو لا بور ذا وورد اوف ذا وورد او فور ذا لندن ما ديريش معاهم ما ديريش تهضري مع راجلك ياك وقرا ما درتي معنا انترفيو ما بقيتش عاودتي مع شي واحد اخر صافي سي اوكي واخا عندي واحد الفكره بغيت ندير انايا نحلم شي نهار نشوف هذا الفيلم نمثل فيه ولا ما نمثلش فيه اللي وقعت قصه غريبه جدا واعره نعاودها لكم الصباح. انا ديك النهار فاش كان محمد الشوار ليكيب ديال الفيلم ليلى حديوي كانوا هنايا على قبل الشو سعاد حسن قلت على انه نبغي نمثل واحد النهار القصه ديال شي واحد متشرد في الزنقه هذوك الناس اللي كنشوفوا اللي ما كنعرفوهمش منين جاو شنو هي القصه ديالهم كيفاش دار الزمان باش ولاو بحال هكذاك حيت دوك الناس كاينين بزاف اللي من عائلات عاديه اللي كبروا في واحد عائله عاديه ماديا عندهم الفلوس ولكن وقع شي مشكل واحد النهار يعني ديما كنبغي نسال دوك الناس نجلس معاهم نسولهم نهضر معاهم شنو اللي وقع لك شنو المشكل اللي وقع لك فاش هضرت عليها في الشو اللي وقع انا واحد السيده اللي كنشكرها بزاف عيطات ليا واتصلت بيا وقالت لي سمعتك بغيتي دير هذا الفيلم بحال هكذا قالت لي انا عندي القصه حيت انا ولدي عايش بحال هكذا
عندها واحد الولد اللي هما مع عائله ميسوره عندهم لي مويان، ولكن هذا الوليد هذا مسكين كيخرج مره كيخرج كيلقاوه في شي مدينه في شي قريه في شي بلاصه. علاش؟ حيت وقع ليه مشكل مع با فاش كان صغير، حيت كان با كان كيضربو على والو، كيدخل باه كاعي كيلقى ما ناعش كيبدا يضرب فيه، هو كان كيتسنى باه باش يسلم عليه حيت ما كيشوفوش نهار كامل. هذا الولد هذا مسكين كيهضر مزيان، كيهضر لونجلي، كيهضر فرونسي، كيهضر كل شيء، ولكن ما باغيش يعيش في المجتمع، ما بغاش يعيش داير بالناس، بغى يعيش بوحدو. دونك كيمشي الطريق على رجليه، كيلقاوه مره في سيدي يفني، مره كيلقاوه في اكادير، كل مره فين كيلقاوه مره كيعيط باش يسول ويسقسي مره كيطلب الناس كيقول ما عطيونيش شي درهم، نعيط باش نسقسي على من نبيل، على من على باه، على الوالد، على باه كيعيط باه كيسقسي فيه. نجي لا تسوى On le fait qu'on suit. Le scénario. Ouais, écoute, toi tu produis, moi je touche l'argent de la production. Et deal, ok, deal. انت لا كارير ديالك انت دابا في اي حاله بسيكولوجيكمون كيفاش عايش دابا انت هادشي؟ مخرج كبير من عائله كبيره ديال الاخراج ديال الفن في الفن. الاب ديالك دار بزاف د الحوايج واعرين في الفن وفي المغرب والدارجه ودافع على بزاف د الحوايج. العائله كامله تبارك الله عليكم اخويا. مي دابا انت عشتي واحد القصه صعيبه اللي كنظن انه في الحياه من التجارب اللي كتخليك تعرف شكون صاحبك ديال بصح وشكون ماشي صاحبك ديال بصح، شكون اللي وقف معاك في وقت الشده وشكون اللي وقف معاك باش تدبر عليه. ماشي لعيبه فهمتي ديروا في شي شهر، دخلوا في شي فيلم، يدير شي حاجه. انت دابا شنو الحاله اللي فيها دابا انت كيفاش غازي خرج، شنو كيفاش كتحس براسك؟ Encore plus fort qu'avant dans mes convictions. Ouais. Encore plus convaincu qu'il y a des combats à mener في هذا البلاد باش نوليو حسن في لي ليبرتي انديفيدويل، في ليدوكاسيون، التعليم، عباد الله، هادي هو كلشي. Et vous savez, il y a un proverbe chinois qui dit plus on jette de pierres sur la montagne اكثر هي كتلوح الحجر في الجبل، اكثر هي الجبل كتكبر كامر. Voilà. Donc je me sens dans cet état d'esprit d'une montagne. Donc oui, هاد l'épreuve عرفتي ما كتخليكش تشوف غير صحابك ولا اللي ماشي صحابك، كتخليك تشوف العلاقه مع بلادك، واش هاد العلاقه صحيحه ولا لا، واش شي ناس اللي بغاو يجيو يعرسوا هاد العلاقه غادي ينجحوا ولا لا. اي ملي كتشوف ملي كاين فوق من هذاك الشيء اللي وقع شي حاجه اللي كتبقى، هاد العلاقه مع الجمهور المغربي، هاد الحب مع هاد البلاد، هذيك الساعه كتعرف اللي بلاصتك هي هنا في المغرب. واخا بلاصتك هنا، بلاصتك هنا ماشي سهله، ولكن بلاصتك هنا اخويا، معلومه واخا بلاصتك هنا. غادي ندير كيسيون كريتيك. ما عنديش ماسك، ما كاينش غير ماسك، باسكو جي ان ماسك دا كريتيك. واي جي ان ماسك دا كريتيك، جي لو ماسك دو ما عرفتش ندير، ما عنديش، جي لو ماسك دو باقي فين هو ديال الكريتيك ولا الكريتيك. اون فير ان كيسيونير ديال هذاك عطينا، ما كاين واش عطيني الاخر، لا عطيني هذاك الكريتيك الاخر، بعدين عطيني الاخر الكريتيك با غاف سي دير كريتيك سا ماسك مي لا جو لي با. دونك المسامحه اخويا غندير لك هو جا كريتيك سي با غاف. السلام عليكم السي نبيل عيوش. وعليكم السلام. واخا السي هذه سته، ولكن زعما ما نقدرش نقول لك السي انايا، نقول لك انا نبيل عيوش، حيت الافلام اللي كدير وهادشي اللي كدير فيه انت انايا هادشي ماشي معقول. واش تعرفك انت فيه في ميريكان؟ الله يخليك، الله يجزيك بالخير، شويه ديال الاحترام. السي نبيل عيوش، شنو هي الكريتيك انت اللي سمعتها عليك انت وجاتك غير منطقيه، با لوجيك؟ Il n'y a aucune critique logique, Akhoya. La critique, elle est toujours illogique parce qu'elle est profondément subjective. كتجي من شي واحد. واخا الله يخليك ضرب لي بعربيه حتى ما نقولش انا فرونسي. الله يسكن بالخير، الله يخليكم باش نلقاو النقاش، حيت هناك الناس اللي غيتبعونا الله يخليك. الكريتيك اللي قلقاتك بزاف، زعما اللي عصباتك. قلقني بزاف ملي شي واحد كيجي عندك كيقول لك تبارك الله عليك، عرفتي فيلم ديالك واعر وصافي كيحبس صافي. لا تبارك الله عليك زعما ما خصني دي زيكسبليكاسيون، خصني الاحساس، خص يقول لي، خص يفسر لي علاش قاسوا هذا الفيلم، فهمتي؟ واخا حيت انت كتحس بها نفاق
نعم شويه نقولوا نفاق واخا سيدي لا كريتيك اللي ضحكاتك بزاف لي كريتيك ديال السينما كلهم كيضحكوني صراحه شي واحد كيجي عندك وكيبدا السؤال ديالو كيقول لك انا كريتيك ديال السينما بعدا الداخل ديالي كنضحك علاش حيت زعما ما عندوش ايوا شوف راسك لم ياك شقيتي بزاف اليوم هذا هو كاتب ضبط il y a des gens qui ont une proportion à se prendre au sérieux qui c'est très très drôle اسمع كيدخل في كيبدا الجمله ومن بعد نسا ما كملش الجمله ديالو السؤال مازال وانت ما عندك بقى لك ما تقول وما فهمتي والو بحال حنا بحال فاش المغربي كيقول لك بحال دابا انا الا قلت لك شوف اليوم تلاقاو مع 5 ونص الا درت لك بحال هكذا بيديا 5 زعما ما غاديش مع 5 ونص عرفتي علاش حيت انا اصلا درت هذه الحركه باش نقنع راسي على انه غادي نحاول نجي عندك مع 5 ونص 5 ونص انا عندك مع 5 ونص شنو هي الكريتيك ديال الفيلم ديالك راه ديالي يخرج دابا انت كريتيكي الفيلم ديالك انا ما نقدرش نكريتيكي الفيلم ديالي ولكن هذا الصباح هذا قريت واحد لا كريتيك في لو ديسك بوان ام ديال علي عما 4-5 lignes qui le réelle introduction ديال كيقول كلشي على الفيلم دونك الا بغيتي تشوف لا كريتيك بالنسبه ليا ديال غازيه اللي كدوي على الفيلم مزيان هي هذيك ديال اني عما في لو ديسك بوين واخا وانت ما عندك حتى شي كريتيك على الفيلم ديالك زعما حتى شي حاجه اللي قلتي فاش تفرجتي فيه مثلا في لافون بروميير قلتي هذه ما كانش شي نديرها هذيك عيقت صعيب بزاف هذا السؤال عرفتي يلا خرجتي بواحد الفيلم خدمتي عامين ولا 3 سنين ضروري غيخصك شويه ديال الحساب باش تقدر تدوي على الفيلم معلوم بحال فاش كيتزاد شي وليد ما يقدرش تزاد تقول مو زوين ولا خايب chérie on a travaillé mais pas beaucoup je sais pas quel jour on a fait celui-là mais je pense qu'on n'était pas en forme مازال باغا تسميه وسيم مازال باغا تسميها جميلة I don't think so really okay كريتيكيني اش غنقول لك قالوا لي انت انيماتور ديبيوتون ياك يلا بديتي بوغ ان ديبيوتون ما عندي ما نسال الله يحفظك اخويا لا كريتيك غادي تهضروا مع نبيل عيوش انتم باش تشوفوا الفيلم دوك ما تقولوا على الفيلم غادي تهضروا على القصه ديالو على قصه مهمه عادل صباح عادل اخويا مامو صافا اخبارك بخير صحه لاباس بخير الله يحفظك مامو مرحبا حبيبي اخويا شفتي رازيه كنشكركم على الاستضافه وكنشكروا السي نبيل عيوش والزوجه ديالو مريم التوزاني هضر معاه على الفيلم العجيب واللي غزال بزاف انا من لي فان ديال نبيل عيوش ومن لي فان ديال هيت راديو مرحبا اخويا هضر مع ولا بغيت تهضر معاه هضر معاهم مرحبا سي نبيل عيوش كنحييك وكنشجعك وكنزيد نشجعك بزاف يعني تعطينا افلام وافلام وافلام يعني افلام ديالك في المستوى يعني كنرى واحد الطابوهات اللي مثلا اللي هما تيقولوا الناس المغرب محرم كانوا ماشي محرمين هما الطابوهات اللي حنا كنعيشوهم وكنبغيو نشوفوا الواقع ديالنا اللي مثلا ما يقدر حتى شي مخرج يخرج لنا تخرج لنا تبارك الله عليك يعني فيلم في المستوى ونتمنى قلتي تبارك الله عليك ما كيعجبوش الله يحفظك خويا واخا خويا شكرا لك بزاف عادل فين شتي فيلم في الرباط وي شتي في الرباط وي في لا رينيسونس وي بلا ما مزيان اخويا مثلا كان في المستوى يعني حتى لي تيم اللي خدام هكا لي تيم ما كان غيال ما كاينش جابهم من الخيال العلمي شي حاجه اللي واقعيه اللي كاينه يعني شي حاجه اللي ما حنا كنعيشوها وهذا الشيء هذا ما خصوش يتخبى بالعكس خصو يبان المكنه اللي عجبني بزاف هي مثلا انا اكتشف فينا الزوجه ديك هي اللي الممثله في هكا يعني برافو فيلم في المستوى ونتمنى لك مزيد من التالق شكرا اخويا الله يحفظك اخويا شكرا اخويا رجاء وي الو مومو صباح رجاء اخبارك بخير صافا تري بيان الحمد لله انتم شفتي الفيلم شفتي الفيلم لا انا مازال ما شفتش الفيلم باسكو انا في فرنسا دوكو ما كاينش مازال هنايا باغ كونطخ سمعت لي زيكو على الفيلم سمعت نبيل عيوش كيهضر على الفيلم على سما غازيه سمعت عاوتاني مدام توزاني هي كتهضر على الفيلم سكو جي ايمي سي كو هاد لوداس ديال نبيل عيوش مالغري لي كريتيك بارابور للفيلم ديالو الاول اللي نورمالمون سي اون رياليتي هذاك غير واقع ماشي 5% اللي كاين في الحقيقه ماشي كلشي كيتقبل انه هو الواقع يبان Par contre, ce que je
بو روبروشي هذاك الفيلم حقيقه وكاين كثر من داك الشيء وحنا عارفين سكو جو بو روبروشي شويه هي داك لي انترفونسيون ديال لاكتريس ابري لو فيلم فاش كدوز في فرنسا وداك الشيء جي با ترو ايمي مي ابري الطريقه كيفاش دفعات من هذاك الشيء الطريقه كيفاش كانت كتهضر على شي حوايج بيرسونيل المهم ça c'est ما عجبنيش après le film rien à dire c'est la réalité donc ما نقدروش نخبيو الشمس كاين اكثر من داك الشيء en tout cas انا مزيان ديال نبيل عيوش واخا رجاء شكرا اوكي bon courage merci merci Raja غير بغيت نقول لك بالنسبه للبنى elle a vécu des moments difficiles quand même voilà خصنا نفهموا على هذه القضيه merci j'entends ce que vous dites Oui, je comprends, mais quand on sort dans les médias, je suis il faut peser les mots. Et le film, il va sortir en France le 14 mars, donc dans un mois. D'accord, j'irai le voir. Merci, 14 mars, c'est la Saint-Valentin de mars. C'est la Saint-Valentin bis. Au cas où, le 14 février, rattrape-toi le 14 mars. ouais بون هضرت واحد الموضوع اللي انت باقي باتصال مع لبنى بدار باش ما باقيين مره واخا انت داكشي قالت والخروج اللي دارت السورتي ديالها اللي دارت ما كنتيش عارف يعني ماشي هضرات معاك ولا قلتي لها ولا ديري ولا ما ديريش داكشي صافي يا لي ادولت لي ماجور سي سون شوا اي انكور اون فوا je comprends فهمتي باسكو داكشي اللي عايشات سيتي فريمون اون بيريود تري ديفيسيل لو كليب اللي خرجت الاغنيه اللي غنات Oui. Ouais, il faut pas refaire ça. Maintenant, tu l'as fait. Faut plus faire ça. C'est pas bien. Écoute, elle s'amuse, elle se fait plaisir. Ouais, mais c'est bien de s'amuser dans la vie, mais tu vois, prochaine fois, fais un clip, mais ne le publie pas. Tu vois, tu t'amuses chez toi, tu le mets chez toi, tu fais ta danse, ok, habibi, et on n'en parle plus, ok. Non, c'est bien. La vérité, صراحة معقول. Un artiste peut faire beaucoup de choses. أنا مراسي أنايا moi je suis un artiste, je fais beaucoup de choses. La radio, je fais le cinéma, je fais le show, c'est pas de problème. OK. Mais الشيء إلا ما متأكدش من داك الشيء اللي كندير ولا اللي غادي ندير ما كنديروش. شكون اللي متأكد على أي حاجة؟ شكون؟ باش غتعرف قبل ندير شي حاجة واش غينجح ولا ما غينجحش. أنت متأكد أنت باوي أنت غتخرج شي حاجة ما عرفتش منها ما شافوهاش العائلة سولتي سقسيتي قلتي. صراحة ما كانوا العائلة لا بلاتي ما كتوريش عرفتي la création non je montre à personne ce que je fais parce que la création c'est quelque chose de personnel داكشي كيجي من عندك et tu as un droit à l'erreur tu peux te tromper c'est ça qui est beau dans la création c'est que tu sais pas où tu vas tu sais que c'est quelque chose اللي خصو يخرج زعما quand je fais un film عرفتي l'épreuve du feu pour نمشي ناكل نمشي ندير اي حاجه وهذاك لو سوجي الموضوع ما بغاش يخرج بقى لداخل ديالي et il faut que ça sorte parce que si ça sort pas faire gaffe donc à un moment tu écris et ça sort et puis tu regardes et tu vois les réactions du public et c'est beaucoup de travail c'est pour ça qu'il faut être indulgent فهمتي واخا surtout c'est vrai que la situation ديالها هي ما سالاش دابا non ما سالاش et en même temps elle a réussi à construire تبنات une carrière في فرنسا مثلا 2018 غادي يخرجوا جوج ديال الافلام معها donc c'est bien très bien elle a été nominée au César faut pas oublier c'est la première actrice marocaine qui a été nominée au César c'est une fierté pour le pays فهمتي on est d'accord on n'est pas d'accord après chacun est libre de son choix mais il faut reconnaître quand même que la prestation qu'elle a faite dans Much Loved était exceptionnelle voilà elle était très très bien c'est vrai que autant qu'actrice ما كاين يتقال غير الواحد مرات في الهضره في ديكلاراسيون سي بور سا كو كاينين دي زارتيست اللي عمرك ما غتشوفهم كيهضروا عرفتي علاش حيت جا واحد السيد واحد النهار قال لي شوف انت ما كتعرفش تهضر ما تبقاش تهضر هادشي اللي كاين حيت سبع مرات بحال من الفن ولا ديكلاراسيون الهضره والتعامل حاجه اخرى حيت هذيك خدمه هذيك بحال دابا واحد خدام في شي شركه عنده الحق يدير اللي بغاه في حياته الشخصيه غير الخدمه ديالو خدام في الشركه خصو يكون خدامه مزيان هادشي اللي كاين ياك داكوغ هادشي اللي كاين بغيت نسولك واحد السؤال نبيل انت تو ديفون بوكو دو شوز انت بغيتك مريم تقول لي واش بصح ولا ماشي بصح تو ديفون بوكو دو شوز الحريات بزاف المسائل المعقول الانسان الكرامه ما تكونش حقره بزاف الحوايج واش هو نبيل مريم في حياته كيحترم هادشي كامل دائما وجوستومون هذيك هي واحد الحاجه اللي عجبتني فيه بزاف من النهار الاول اللي تلاقيته ساكو هو حياته و تو سكيل ديفون كيمشيو مع بعضهم ماشي العكس ماشي فيت سكو جو دي نو فيت با سكو جو في نو با دو تو واخا تري بيان
ماشي حيت هو حدايا ولا بها ولا بلا بها سي فري Parce qu'il t'a fait le regard du réalisateur. C'est bien. Tu veux faire mon prochain film? Prochain film. Hein? C'est cool de faire l'affiche, hein? Mais l'affiche là, la prochaine. Tu veux? C'est pour ça, Momo, par exemple, donc les polémiques sur Khadamrato et un autre homme chez la Qata ديال film. Ou la Kedben en maillot. Enfin, j'ai entendu plein de choses, tu vois, complètement folles. Quand tu كتبغي شي واحد كتحبو كتبغي الحريه ديالو كتبغي هذيك السيد ولا هذيك السيده ينجح زيد لك التام. Donc tu peux pas à la fois défendre des principes de liberté individuelle et en même temps te dire ta femme tu vas la protéger, c'est à toi, personne ne la regarde, personne n'y touche. Si elle a envie de comédien, il y a tous les mumtila, elle dit que ça. Pour moi, le seul objectif, c'est de l'aider. Et parce que c'est ça l'amour, c'est de l'aider à avancer dans sa vie, dans sa carrière, même si des fois, il y a des choses qui sont un petit peu douloureuses. Ça, c'est bien. Ça, c'est bien dit. صعيب اخويا مرات شي صعيب واش حيت اللي صعيب وانا وانت هو اللي كنتو ملي كتبتوا الفيلم يعني كنتو تقدروا تبدلوا هذه اللقطه هذه ولا تحيدوها ولا ديروها قليله ولا ما عرفتش مي خليتوها زاد صعبه هو زاد صعبه في الكتابه زاد من بعد زاد صعبه في الكتابه باسكو كان كيحس بان داكشي اللي خصو يوصل سيتي با سوفيزون دونك كاين شي حاجات اللي زاد قصحهم حيت قلتي الا درتها شويه لايت غايقولوا ديك الساعه حيت مراته ما دار ومني كيما درتها غادي تكون الهضره وفوق من كل شيء كاين هذاك الشيء اللي بغيتي توصل كيف قالت مريم دابا اللي بغيتي توصل و سي سا كي دوا بريمي دونك الا خصك توز par des émotions, par des intentions, par فهمتي شي حاجه اللي صعيب شويه باش توصل شي المهم. ايوا هادشي اللي كان اخويا. دوكا شكرا اخويا، شكرا جيتوا شفتونا اليوم الصباح، شكرا لكم بزاف. غادي نسلموا على الممثلين، نسلموا على الممثلين كاملين اللي كانوا في الفيلم. شكون هما الممثلين؟ كاين امين ناجي وي في الدور ديال المعلم برافو عليه، اللي فريمون كي اكستراوردينير. ils sont tous extraordinaires la vérité. mais امين ناجي كيفتح الفيلم، الافتتاح ديال الفيلم، لو برولوج. Et je trouve que dans son rôle كيوصل كل شيء، كل المشاكل ديال التعليم، وخصوصا ديال هذا الاصلاح ديال التعليم في البدايه ديال الثمانينات، ديال لارابيزاسيون، كيفاش بدلات المغرب، بدلات دي مليون اي دي مليون دو جون اللي جاتهم واحد اللغه اللي هي العربيه الفصحى دخلت في الكورسوس ديالهم، ومن بعد ملي كيوصلوا في لافاك بداو كيعضوا بفرنساويه عاوتاني، ومن بعد كيخرجوا في لو مارشي دو لومبوا كيقلبوا على شي خدمه عباد الله ما كيلقاوش باسكو ما كيهضروش لا مزيان العربيه لا الفرنساوي، كيوليو كيسموا لي ديبلومي شومور. دونك هاد لا بيرت دو روبير، je pense que le personnage ديال امين ناجي و la transmission، الحب اللي كيعطي الاطفال ديالو في البدايه ديال الفيلم كنفهموا كل شيء. في التابيضه ديال اليوم فين كنلقاو دونك دنيا بن الدور ديال ايناس ديال هذيك لادوليسونت، فين كنلقاو جو اريي فورتالتير دونك لو ريستوراتور جويف يهودي، وأن Abdillah Rachid qui est lui aussi formidable في le rôle ديال حكيم، دونك هذا ولد المدينه القديمه اللي بغى يولي une rock star vraiment formidable et qui est un grand acteur que j'ai découvert في les chevaux de Dieu. Top. Voilà, et puis il y a une jeune débutante qui est à ma droite qui s'appelle Mariam Touzani et qui a une prestation que je trouve absolument exceptionnelle. وماشي رقاشيه مواتي. خلاها عافيه. Après il y a d'autres comédiens. C'est mignon. ماشي حيت حقاشتي يا مراتي. Après il y a d'autres comédiens aussi évidemment. Il y a Sadi El Adib dans le rôle de Ito. Il y a Ama Boukhari dans le. شكون ديك المراه اللي عندها ديك الصوت ديال ça c'est Ito, ولكن Ito plus âgé. Et ça c'est Nza Reloaded. Toubari que Mariam m'a présenté, qui est une femme qui a un vécu, qui a une vie دازت vraiment دازت. Et puis لا ما كنقولوش داز، كنقولوا مدوزه. ايوا دازت. المهم فهمتي، دازت هي كانت انا وقاعده فهمتي مدوزه. Et puis il y a mon acteur fétiche, un acteur que j'adore vraiment, pour qui j'ai beaucoup d'affection, c'est Abdallah Didan. Didan. Vraiment c'est quelqu'un que je trouve ديدان انا متاكد غنشوفوه في كاع الافلام ديالك. وي ضروري. عرفتي ملي كنبدا واحد الافلام ولا مسلسل ولا باش ما كنقول هو الدور ديال ديدان. سلام ديدان، سلام الجميع.
يسلموا على المراه هذه بزاف هاد السيده هذه يسلموا على هذيك دارت واش الوشام عندها بصح لا ماشي بصح ماشي بصح انا غير واحد الناس صغير اخا لا واحد الصوت عندها واحد المراه هاد لا سيكاتريس راه سيكاتريس منين جايه هذيك لا سيكاتريس هذه طاحت ملي كانت عندي 5 سنين شكون دفعك واحد الاول في المدرسه Et ça m'a séduit aussi. الوغ الولد واش دفعك هنا في المغرب لا لا في طنجه في طنجه حدا راسك نبيل عيوش كيقلب عليك لا عرفت خويا شي معاك مامو حدا راسك راه كيتعلم الدرجه على قبلك انت باش نهار يتلاقى معاك يشبعك كلمات زوينه اش درتي ليا مراتي انت عمري ما بغيت نزوله ونبيل عمره ما بغاني نزوله معلوم سي هذا الوشام ديالي فوالا اكزاكت هذا صح هادشي اللي كاين شكرا بزاف شكرا اخويا شكرا نبيل شكرا شو تقول للناس باش فاس كاميرا باش يمشيو يشوفوا الفيلم نبيل هذا الفيلم كيف قال السيد الاول اللي دوا في لونتين ديال ايت راديو كيدوي على الواقع ديالنا وكيدوي على شي مواضيع بحال التعليم اللي كلشي كيعيش هاد المشاكل اليوم لا مشيتي في المدرسه ديال الدوله ولا مشيتي في المدرسه ديال ليميسيون كتعيش هذيك لا سكيزوفريني ديال التعليم اللي خلاتنا توليو شي بنادم اليوم اللي كيديشيري ما بين دي غيب الحلم وما بين اون رياليتي ديالو سي بور سا كو هذوك الحريات الشخصيه دون لو فيلم سون اوسي امبورطونت مهمين بالنسبه ليا باسكو هاد لا سكيزوفريني بور موا ما كتخليناش نعيشو كيف ما كنحلموا وبالنسبه ليا مهم شي واحد يكون اون اكور اون هارموني في لا في سكريت ديالو هذاك الشيء اللي كيحلم ملي كيمشي ينعس في الليل وملي كيفيق في الصباح فوالا كاين هارموني اونتر داك الشيء حنا اون لابيتود مالوروزمون دو نو با دير ما نقولوش هذاك الشيء اللي كنفكروا شي حاجه وكنقولوا شي حاجه اخرى دونك سي هذاك الشيء عندها اون اوريجين اصل و جو بونس كو dans le film, parmi les Kendoui, il y a des pistes, des raisons qui sont évoquées. Et je pense que, Kif Makunti, Fein, Aïch, Mghrib, tu vas pouvoir t'approprier une partie du film, ou peut-être une bataille du film qui est doué, et qui va te parler. Voilà. Et le film, pour ceux qui sont à Rabat, il va passer, on va faire une série d'avant-premières, Mariam. Ouais. Alors, on va commencer ce soir comme la Renaissance. Ouais, c'est vrai. La Renaissance. À 20h. Ouais. Et après, on va enchaîner demain نشوف في الشمال في المدينة ديال مريم في طنجة. Là, je vais te donner ton planning. الرباط اليوم Renaissance, فاس غدا, طنجة le 17, بعد غدا. Non, فاز غدا. Pardon, Tanjarda. Tanjarda, c'est samedi, sept. Marrakech le 20 février. Megarama, donc Tanja. Oujda le 24. Yak. Non, chaud. Khalina, t'es le planning à un moment. Tu es bien pour passer des chansons et faire l'animateur radio, mais pas pour... Mais bon, par contre, quand ton équipe me donne des fausses infos, moi je les lis. Ça balance. Alors, Lyon, à 20h, la Renaissance, à Rabat. Voilà, avec les comédiens. Le même Moumtine, dès que c'est la tournée, on va y aller ensemble. Rda, Tanja, le Megarama, Dial Tanja, à 19h45. Très bien. Voilà, après le Had, dimanche, on va aller à Fès. Là, Fès. Le Fès. Ouais, Fès, wacha. عندي عائلتي في فاس دونك غادي نزورهم شويه نمشيو للسينما مع 19h45 في ميغارama واخا ناكل داخله وداز دور في الرصيف ولكن مشيتي الرصيف ما مشيتش لابسه لبسك تيدير في الفيلم نقول لك من هنا يحضر راسك جو سيت كوش با lundi غنمشيو لخريبكا il y a pas de salle de cinéma خريبكا ولكن il y a un gars qui fait un travail formidable تما اللي سميتو جمال عبد الناصر qui va nous accueillir في التياتر ديال خريبكا très bien avec la fondation Marrakech le 20 mardi exactement le 20 mardi نمشيو للميغارama ou le Colisée ديال مراكش مزيان voilà نفس الوقت le 20 mardi mercredi غنمشيو لأكادير سوس وكندويو في الفيلم في العربيه بالعربيه بالفرنساويه وبالتشلحيت شفتي معلوم voilà et puis Agadir le 21 اللي ما فيش non plus de salle de cinéma donc pour nous c'est important مهم نمشيو في شي مجموعه ديال المدينات اللي ما عندهمش une salle de cinéma pour créer du lien العلاقه مع الجمهور justement et puis on va نكملوا هاد لا tournée مع اوجدا le vendredi et inchallah après la sortie française غنرجعوا غنمشيو لعيون ان شاء الله خويا très bien الله يقعد خويا bon courage شكرا مريم شكرا بزاف مرحبا انا نبيل عيوش شكرا بزاف نهاركم مبروك خليكم معنا شكرا جميع شكرا ليكيب شكرا مبروك